السلام. راه معايا. Ça va، لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ كلشي بخير، ولكن انا راه مقوداه، عافاك حيدي les commentaires. واخا، انا حيدت les commentaires. مرحبا بك. OK. شحال عندك من عام؟ عندي ما بين 25 و 30 عام. D'accord. كتعيشي في الامارات، في الخليج، فين؟ كنت انا من 2018 وانا مجوقه في الخليج. 2018، OK. ايوا اليوم شحال عندك من عام؟ OK. اليوم قلتي ما بين 25 و 30، OK، ايوا. كنت في واحد البلاد خدامه وتعرفت على واحد السيد وداني لواحد البلاد اخرى باساس زواج. D'accord. وهذاك السيد، هذيك البلاد اللي هو فيها ما كيدخلوش لها المغربيات بزاف. D'accord. مزيرين عليهم القضية ولا حيت ما فيها ما يدار؟ هي فيها ما يدار بزاف، ولكن مزيرين على المغربيات. اسمح لي ماما كترعد، عرفتي ما يمكنش. حتى حد ما كيعرفك، ما محيدين les commentaires، ماشي وغيكون القصة ديالك بحال القصة ديال بزاف ديال البنات. كملي. ما كنظنش، حيت انا مقفلة اللايفات ديالك كلهم، ما عمرني سمعت بحال القصة ديالك. المهم خرج، صافي، داك المدينة اخرى، البلاد اخرى ما فيهاش المغربيات بزاف، ايوا. انا باش ندخل لهذيك البلاد كان خاصني شي raison باش ندخل، يعني ما الخدمة. غنجيش وغندخل. فهو قال لي غندير واحد ال projet وغنديرك شريكه فيه. C'est bon، هذاك الشيء اللي كان. دخلني لهذيك البلاد بشركه، المهم واحد السبا كبير وهذاك الشيء. هذا هو الحاجة اللي المهم. هذاك السيد كنت عشت معاه la belle vie، عشنا مزيان، كلشي بخير. تزوج بك بالفعل؟ معاك. بالمسيار؟ اييه. D'accord. درتي معاه ضروري زواج حيت اصلا بالمسيار. صعيب الزواج في هذيك البلاد وصعيب حتى يدخلوا ليها حتى المغربيات. تزوجتي به في مصر ولا درتو الورقة تماك؟ تزوجت فيه في البلاد اللي كنت خدامه فيها. D'accord، كملي. المهم قلت لك عشت معاه la belle vie وهداك الشيء كامل، ما كتبش مع داك السيد، تفارقت انا وياه. واخا، شحال بقيتي معاه تقريبا؟ تقريبا شي عام ونص. D'accord. جمعتي شي à part فلوس؟ المصاحبة اللي كنت مصاحبه معاه، الزواج زعما. وجمعتي شي فلوس ولا والو؟ Bien sûr، هو ما كان مخصصني من حتى شي حاجة الصراحه، وبقى حرته فيا لحد الان، يعني كما كنقول. D'accord، OK. Donc عام ونص عشتي الحب والسعادة والفلوس، علاش تفارقتوا؟ تفارقنا حيت كانت مرتو عرفات ومهم طراو مشاكل وداك الشيء، صافي وتفارقنا. بقى حاصل فيا ال projet، انا شريكه فيه. وديك الساعة يعني واخا هكاك هو الممول فيه، يعني انا غير خدامه.